في الاول كده بصوا المنظر المرعب ده وشوفوا النمر لما نط على الناس ايه اللي حصل لهم. شوفوا الرعب اللي عمله للناس. بصوا بقى، النمر بطبعه حيوان انطوائي وبيحب يعيش لوحده تقريبا كده، يعني عنده توحد، ولا بيحب يعاشر حد ولا بيصاحب حد ولا بيطيق حد ولا حد بيطيق امه، وبيقدر يصطاد اي حيوان لوحده. بدايه بقى من الضباع لحد الافيال الضخمه. وحصل في مره كده من 200 سنه ان النمور كانت اتجمعت وعملت تحالف، وقرروا يوحدوا قوتهم ويعملوا تحالف نادر وخطير. بس التحالف ده ما قعدش 3 شهور، لكن اللي بنتكلم عنه النهارده 3 اخوات قرروا يوحدوا قوتهم ويعملوا تحالف نادر وخطير. والتحالف ده هيدمر كل حاجه هتقف في وشهم حتى البشر. الاخوات ال3 هيحطوا النمور المرقطه او حيوان ليبرد في دماغه، وهيعملوا له عمليه اباده جماعيه، وبيهاجموا الافيال وبيصطادوا البشر ذات نفسهم. ال3 دول بقى ليه دخلوا في تحالف لاول مره في التاريخ المعاصر؟ وايه سبب ابادتهم للنمور المرقطه بالتحديد؟ وبياكلوهم ليه؟ وكمان ليه بيهاجموا السكان المحليين وبيقتلوهم؟ هم عملوا لهم ايه؟ هنعرف كل ده بعد الفاصل. دعم بقى لاختكم الغلبانه. يا عم حط ايدك على اللايك وشيلها، هو اللايك بيلزق؟ اهلا بيكم، انا نور عجلان وانتوا دلوقتي في بنك العلم. اتمنى لو استفدتوا اي معلومه من الفيديو ده تدعموني بلايك وكومنت، ما تنسوش تشتركوا في البنك عشان رصيدنا العلمي يزيد. قصتنا من الهند، من غابة باندا هافاجار في الهند، ودي مفترض انها غابة كثيفة ومعزولة شوية عن المناطق السكنية. والنمر معروف انه حيوان متغطرس وبيحب يعيش لوحده، فتلاقي تحالفات النمور دي ما بتاخدش وقت طويل، اخرها 2-3 مش زي الاسود اللي دايما عايشة في زمرة وفيه كذا ذكر من الاسود بيتحالفوا مع بعض وبيكونوا فخر لوحده. الكلام ده مش عند النمور بقى. النمر بطبيعته اقليمي من الدرجه الاولى، يعني ما بيغيرش بيئته، وحيوان قوي ومش محتاج يكون في زمره. وفي عالم النمور بقى الذكر بيسيطر على منطقه والانثى كمان بتسيطر على منطقه تانية خالص، بس بتكون اصغر في المساحه من اللي مسيطر عليها النمر الذكر. وطبعا الشيء المشترك هنا بين الذكر والانثى ان الاتنين بيدافعوا بشراسه جدا عن منطقه نفوذهم، ما هي اللي فيها الفرائس بتاعتهم اللي هم عايشين عليها. والنمر والنمره بتاعته بقى ما بيتقابلوش كتير الا في مرحله التزاوج، غير كده لو قابلوا بعض بياخدوا بعض بالشبشب. هو للامانه في التاريخ حاجات بتقول ان في تحالفات نمور حصلت عبر ازمنه مختلفه، بس زي ما قلنا كلها وقت صغير وبعد كده بيفترقوا تاني. وفي روايات تانية بتقول، وانا مش عارفة مدى صحتها، ان النمور كانت بتعيش في زمرة او فخر زيها زي الاسود. المهم لو شفت اي تحالف بين النمور تعرف انه تحالف مؤقت، وغالبا بيكون الاخوات مولودة من نفس الاب والام، يعني من دم واحد. وبعد كده الام بتخلع وبتسيبهم لوحدهم، وهم لما بيبقوا لسه صغيرين بيتمسكوا ببعض عشان لسه خايفين، واول ما بيبدأوا يكبروا كل واحد بيسيب اخواته وبيشق طريقه. يعني في المجمل التحالف في عالم النمور استثناء مش قاعدة، ولو حصل في عالم النمور اي تحالف عمره ما هيستمر اكتر من 3 شهور. من 5 سنين بقى حصلت حاجة نادرة جدا محدش شافها قبل كده. 3 نمور ذكور اتولدوا مع بعض، امهم عادي كانت معاهم بتاكلهم وبترضعهم وبتراعيهم، ومع الوقت طبعا كبروا وامهم قررت بقى تسيبهم وهم ونصيبهم ورزقهم على الله، وراحت النجله تشوف حياتها وتدور لها على نمر تاني عشان تتجوز وتخلف عيال صغيره تاني سيلافي. والاخوات فضلوا مع بعض، بس اللي حصل عكس المتوقع، لأن المتوقع انهم يقعدوا مع بعض 2-3 وينفصلوا وكل واحد بقى يروح لحاله. واللي عملوه ال3 نمور دول صدموا كل الناس اللي بتحب الحياة البرية وعلماء الحيوان، وصدمونا انا كمان. يعني هي جت عليا وهيصدموكم وانتوا بتتفرجوا، هي جت عليكم. ال3 نمور قرروا يكملوا مع بعض ويعملوا رابطة قوية جدا، وطبعا كلهم من دم واحد، والرابطة دي اتسمت تحالف الدبابة. هم في الاول كانوا بيتحركوا دايما مع بعض وعمرهم ما افترقوا، حتى اللي بيصوروا بدأوا ياخدوا بالهم من الحكاية دي، لان في الاول افتكرها مجرد صدفة، وبعد كده
السياح بدأت تيجي عشان تشوف التحالف الغريب ده اللي محدش عمره سمع بيه غير من يجي 200 سنة فاتوا. هما في الأول كانوا بيصطادوا الخنازير البرية وبياكلوها، والغزلان بقى والفرائس اللي هي لسه حجمها صغير شوية على قد جسمهم، والطريقة دي علمتهم فنون الصيد وكمان كبرتهم في الحجم بسرعة. وفي يوم يا اخويا من الأيام النمور كانوا طالعين يصطادوا وكانوا مع بعض، بس بالصدفة كانوا سكان المنطقة المحلية موجودين، وأول مرة يشوفوا ال3 نمور قدامهم وجها لوجه. اجري يا مجدي. بس طلعت الصيد اللي النمور كانت طالعاها دي ما كانتش طالعة عادية، ما هو خلاص بقى ما بقوش نمور هفا، دول بقوا النمور بجد، ضخامة وقوة وخفة. وساعتها أهل المنطقة شافوا ال3 نمور وهم بيصطادوا نمر مرقط أو ليبر، يعني مش بيصطادوا فريسة، دول بيصطادوا حيوان مفترس زيهم. ايه يا جدعان؟ وما اصطادوهوش بالطريقة العادية، دول خططوا ورتبوا وعملوا خطة وتكنيك. 2 منهم طلعوا يجروا وراه لحد ما ودوه في السكة اللي توديه على أخوهم الثالث اللي واقف مستنيهم، وبكده بقى متحصر من ال3 نمور، وطبعا مش هيعرف يفك منهم. ولما وصلوا عند النمر الثالث غفلوا وخنقوا وقتلوا وكلوه. بس زي ما كان تحالفهم مش طبيعي، كمان تصرفاتهم كانت مش طبيعية، لأن مش العادي إن المفترسين بيصطادوا بعض. مع الوقت الحراس اللي في المنطقة خدوا بالهم إن النمور بيصطادوا النمور المرقطة بالتحديد، وبيقتلوها وبياكلوها، مش بيقتلوها ويسيبوها زي وضع اي مفترس مع اخوه المفترس التاني. طب بيعملوا كده ليه وعشان ايه؟ هنعرف بعد شويه. اللي حصل ده كله خلى الكل يعمل لهم مليون حساب، سواء كانت الفرائس ولا الحيوانات المفترسه ولا الزوار او الناس اللي في المكان او انا وانا بعمل الفيديو وانتوا كمان وانتوا بتتفرجوا عليه ان شاء الله. بس هم بقى ما اكتفوش بكده، بعد سنه بدأوا يسرحوا في القرى المجاورة للغابة وبدأوا يصطادوا المواشي بتاعت الناس، يعني بقوا يدخلوا في قلب القرى ويصطادوا الغنم والمعيز وبعدين يسحبوهم للغابة وياكلوهم. وبرضه ما وقفوش لحد هنا، بدأوا يصطادوا الكلاب البلدي، يعني مش كفاية احنا بناكلها حواوشي، الكلب اللي معدي ده كان فاكر ان حظه حلو ومعدي وهم نايمين، بس على مين ياض؟ احنا هنقوم ناكلك وهنعتبرك سناكس. اللي بيعملوا الحواوشي هيدعوا عليكم قوي. والموضوع برضه ما وقفش لحد كده، الجماعه بداوا يتطوروا ويهاجموا الناس في قلب بيوت. تحالف الدبابه كان كل هدفه ان يمحي اي حيوان مفترس في المنطقه اللي هم فيها، ومش عايزين اي حد يكون بيفترس غيرهم، وعلشان كده كان وجود الليبرد بيجننهم لانهم عارفين انه مفترس جدا. وفي خلال 4 سنين كان عملوا اباده تقريبا فعليه لكل النمور المرقطه اللي في الغابه، وخلصوا على كل اعدائهم ومبقاش في الغابه غيرهم. طب وبعدين؟ النمر اللي قدامكم على الشاشه ده امه كانت داعياله، وقع في ايدهم بس عرف يهرب، بس هو ما هربش سليم لانه للاسف خد تعويره في وشه، وتعويره الوش ما فيهاش معلش. فالنمر يا قلب امه اتضايق على نفسه قوي وساب المحميه ومشي في حته بعيد، قال لك بدل ما يمسكوني تاني وياكلوني. المصيبه اللي حصلت بقى ان اللي هم عملوه ده خلى التوازن البيئي يتلخبط خالص. احنا عارفين ان كل شيء مخلوق بحساب، وهم بقى بوظوا التوازن البيئي. هم لما قتلوا النمور المرقطه خلوا الحيوانات اللي هي الفرائس زي الافيال والغزلان والخرفان والحاجات دي تكتر جدا، وبالتالي عاوزه اكل كتير، والمكان اللي موجود مش هيقضي كل العدد ده. وطبعا الفرائس بما انهم خلاص مفيش مفترسين كتير بيجروا وراهم، فبقوا بيتجوزوا وبيخلفوا براحتهم وعددهم بيكبر جدا، والغابه مش ملبيه احتياجاتهم. وفعلا الغابه بدات في التصحر، يعني التحالف ده فعلا ضر بالبيئه. ولسه يا دوبك الناس هتبدا تتفق انها تقتلهم، وراحوا هم لوحدهم قلبين الترابيزه على بعض، وراح التحالف بعد 5 سنين اتفك، وبقى كل واحد في ال3 في سكته. وده طبعا علشان عايز يتجوز ويخلف ويبقى عنده ارض خاصه بيه وذريه ونسل خاصين بيه. ولكن للاسف بعد ما اتفرقوا انتهوا بسرعه كبيره جدا. اول واحد فيهم دهسته عربيه ومات، وبعدها بفترة قصيرة الاتنين الاخوات دول واحد فيهم دخل عند ارض التاني، فقامت بينهم معركة ونزلوا في بعض طحن لحد ما واحد فيهم قتل التاني. واللي ميجي بقى من الخناقة اللي هو قتل اخوه طالع من الخناقة دي باصابات، فنزل بقى على القرية عشان يدور له على حاجة ياكلها، وبيفكر بقى في فريسة سهلة ياكلها. هيفكر بقى في حيوان يجري وراه يفرهده، ما هو تعبان، ففكر ياكل بني ادم. وفعلا نزل القرية والناس اللي في القرية حصروه في قلب البحيرة
ونزلوا عليه بالشوم والحديد والطوب لحد ما موتوه. ودي كانت نهاية تحالف الدبابة، والله أعلم هيعدي كام قرن عشان نشوف تحالف نمور تاني. وبس كده خلصت حلقتنا النهاردة، واتمنى تدعموني باشتراك ولايك وكومنت حلو زيكم كده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.